بدي أحكي بهذا الفيديو عن النظام الأمثل لسوريا أو الأشكال المحتملة المطروحة على الطاولة كنظام دولة لسوريا. عندك 3 احتمالات في سوريا. عندك أول احتمال النظام الإسلامي اللي هلأ القائم، اللي هو مو نظام، اللي هو أساسا العصابة الإسلامية المخربة للنظام. ما بتقدر حتى تسميه نظام، لأنه نظام بيجي من كلمة تنظيم، بيجي من مبدأ مؤسسات، بيجي من مبدأ أمن. هذا لا يسمى، حتى لا يرتقي إنه نقول له نظام. الشيء هلأ الموجود لا يرتقي إلى شيء اسمه نظام، حتى لا يرتقي إلى اسم حكومة أو حكم. ليش؟ لأنه الحكم أيضا من الإحكام ومن الضبط، يعني أيضا هو في شيء من النظام، شيء اسمه حكم. فهدول أيضا لا يجيدون الإحكام على مفاصل الدولة ومؤسسات الدولة، فلتانين. لأنه هاي العقلية هن بيملكوها عقلية فلتانة. شو الفلتان فيهم؟ الفلتان فيهم غرائزهم، الفلتان فيهم نزعاتهم العدوانية، الفلتان فيهم إنه ما بيحبوا القانون، والمجرم هو اللي بيهربوا من القانون. وهدول خريجين حبوس يعني أكتر شي بيكرهوا القانون، أكتر شي بيكرهوا القانون. هدول تليق فيهم بالفعل كلمة عصابة، كلمة عصابة فقط. فإذا أنت عندك خيار عصابة إسلامية، في عندك خيار علماني عسكري، وعندك خيار علماني ديمقراطي. خلينا بقى هلأ ندرس هالخيارين هدول. هذاك الخيار أساسا هو خيار البلاليع، يعني ما يعني حتى ما بيندرس. يعني عندك خيار علماني ديمقراطي على غرار الأمم المتقدمة، يعني أوروبا والغرب. وفي عندك نظام علماني عسكري على غرار نظام الأسد. خلينا نشوف أي حكم على واقع بلدنا واقعي أكتر. وبدي إياكم بهذا الفيديو تفتحوا ذهنكم كتير كويس وتحاولوا تبسطوا الأمور، لأني رح أبسط لكم إياها بشكل كتير واضح، يعني تشوفوا الأمور بشكل جلي جدا واضح. أول شي عنا مفهوم الأكثرية ومفهوم الديمقراطية. بدنا نشوف بقى الاختلافات في مفهوم الديمقراطية بين واقعنا، بين الواقع السوري وبين الواقع الغربي. شو هو مفهوم الأكثرية بالغرب؟ الأكثرية في الغرب مفهومها هي الأكثرية السياسية. ليش؟ لأنه في حريات أفراد. في عندك حريات أفراد، أي إنسان بيروح بيختار الحزب السياسي اللي بيمثله كفرد، مو اللي بيمثله كقطيع أو كدين. هاي رقم واحد. رقم 2 بقى مفهوم الأكثرية في بلدنا هو الدين بس. بيحسبوا الأكثرية على المفهوم الديني. إذا نحن عنا مفهوم الأكثرية هو أكثرية طائفية، وفي أوروبا هي أكثرية سياسية. طبعا العبينادو بحكم ديمقراطي علماني في سوريا ما عم بيقدروا بيميزوا أو ما عم بيقدروا بيشوفوا هذا الفرق. ليش؟ ما بعرف. لأنه تفكيرهم مو واقعي، مثل ما قلنا هن عميان. هن عندهم تفكيرهم بيجي بالإسقاط، والإنسان اللي بيسقط نظرته على الواقع هذا إنسان أعمى، ما بيشوف الواقع، بيشوف نظرته للواقع بس الواقع مثله هو ما بيقدر يشوفه. عنده عمى حقيقي. يعني قد حتى أنا هو اللي عم بحكي هو ممكن ما يشوف هذا الشيء، وحتى لو شافه بيعند، بيعمل حاله مو شايفه. عرفت؟ هذا هو مصاب بالعمى، في مشكلة بمخه يعني، قولا واحدا. إذا أول فرق بيحدد مسار العملية كلها، يحدد المسار العملية كلها وإمكانية تطبيق هذا النظام، هو شو هو مفهوم الأكثرية. الفرق
بين مفهوم الأكثرية في الغرب ومفهوم الأكثرية في سوريا اللي حكينا عنه. الفرق لحد الآن واضح ولا مو واضح؟ للمبصرين واضح، واضح مثل الشمس. تاني شي عندك موضوع العلمانية. العلمانية طبعا هو مفهوم فصل الدين عن الدولة. كلمة علماني هي أساسا يعني مأخوذة من كلمة العالم، يعني العالم المدني، وليس العالم الديني، وليس المفهوم الديني، من كلمة العالم secular بالإنجليزي يعني أو باللاتيني، اللي هي بتعني العالم الدنيوي بما معناه العالم الدنيوي. فأنت هون بدك تمشي بقوانين دنيوية. ليش بدك تمشي بقوانين دنيوية؟ لأنه هذا البلد مو بس لإلك، في ناس عندهم اعتقادات دينية غير معتقدك، فما بصير أنت تحكم بقوانين غير علمانية. ما بصير، ممنوع تحكم بأحكام دينية. طبعا الدولة إذا بدها تتطور وبدها يكون فيها فعلا محبة بين الناس وبدها يكون فيها قوانين للجميع، بده يكون الحكم إجباري علماني. العلمانية في الغرب فكر مقبول بنسبة، طبعا الأوروبيين كلهم بيقبلوا الفكر العلماني شو ما كانت أديانهم. البوذي بيقبل العلمانية، المسيحي بيقبل العلمانية، اليهودي بيقبل العلمانية، الهندوسي بيقبل، كل البشرية بتقبل العلمانية ما عدا المسلم لا يقبل العلمانية. المسلم لا يقبل العلمانية لأنه بالنسبة للمسلم العلمانية هو إنه تطلع أخته بلا حجاب، هو هيك بيفهمها. ما ممكن إذا بتشقف حالك تشرح له ما رح يفهمها غير هيك، خلص مخه مسدود ما بيفهم. فإذا في المجتمع العربي لا يمكن العلمانية إنها تطبق. في سوريا ما فينك تطبق إذا تركت للمجتمع ديمقراطيته. فإذا هون خلينا هلأ نجمع بقى. إذا بدك تفلت الأمور وبدك ديمقراطية صار يحكموا الأكثرية، وبالتالي ما رح يكون في علمانية. إذا حكموا الأكثرية اللي هن أكثرية إسلامية مباشرة رح ينتهى شيء اسمه علمانية. يعني أنت هون بتقضي على شيء اسمه علمانية. يعني نحن عنا في بلدنا في سوريا الديمقراطية تتناسب عكسا مع العلمانية. صار عندك ديمقراطية بتسقط العلمانية. فهمت شو الفرق بين الغرب وبين الشرق؟ بينما في الغرب الديمقراطية تتناسب طردا مع العلمانية. أول شيء لأنه الأكثرية تتقبل، عندهم شيء اسمه ديمقراطية سياسية. ثانيا في عندهم كلهم فكر علماني. فإذا هون عندك في الغرب الديمقراطية لا تتناقض مع العلمانية. هذا الواقع، واقع المجتمع، العقلية، عقلية الناس. بينما في البلد عنا لا، انت بس طلعت الديمقراطية سقطت العلمانية. ما الذي يجعل بقى هلأ العلمانية ممكنة في بلدنا؟ يلا حزورة. الشيء الوحيد اللي بيجعل العلمانية ممكنة في سوريا هي الحكم العسكري فقط. بدك تفرض العلمانية بالقوة مثل ما كان عامل نظام الأسد. ببلادنا عكس الغرب، ببلادنا العلمانية تتناسب طردا مع العسكرة، بينما في الغرب الديمقراطية تتناسب طردا مع العلمانية. نحن في بلادنا لا، بدك العلمانية تتناسب حصرا طردا مع العسكرة. شوف أتاتورك كيف تحولت تركيا لدولة علمانية. روح شوف انت، اقرأ عن نظام أتاتورك. أتاتورك كان ديكتاتور عسكري من الطراز
طيب لماذا فرض أتاتورك العلمانية بالقوة العسكرية على الشعب، وعمل نظام علماني بالقوة العسكرية؟ ليش؟ لأنه عنده مجتمع إسلامي. المجتمع الإسلامي إذا بده يعطيه ديمقراطية رح يختار الحكم الديني. طب أنت هاي المعادلة يعني كتير صعبة إنك تفهمها. أنا مستغربة من الناس اللي بتدعي الثقافة والذكاء والتحليل وفاهم الكون كلياته وما عم بيقدر يشوف هاي المعادلة البسيطة جدا. بس المشكلة مو مشكلة الثقافة والقراءة، لا، المشكلة مثل ما قلت لكم في ناس طريقة تعاطيها مع الواقع هي طريقة البروجيكشن، يعني الإسقاط. ما بيشوف الواقع مثل ما هو، عنده عمى، بيشوف بس الخيال اللي براسه، وهذا الخيال اللي هو اخترعه في راسه هو الواقع. طيب هو الواقع شو بده؟ أنا عم بحلم أصير مثل أوروبا، عم بحلم أطور بلادي وتصير مثل أوروبا. هو كله مو شايف الواقع كله، مو شايف إنه عنده أكثرية إسلامية، ومو شايف إنه عنده عشائر. هذا ما بيشوفه، بيتجاهله، بيكذب على حاله، متعود يكذب على حاله. اللي عم بيشوف الواقع اللي أنا هلا عم بحكيه للأمانة هو الإنسان بس الصادق مع نفسه، هو الصادق مع نفسه حصرا، واللي بيقدر يتغلب على هاي الأوهام وينزل على أرض الواقع ويكون متواضع. الإنسان المتواضع هو الإنسان الواقع، بيكون على الأرض واقع جدا. الإنسان المغرور هو اللي عايش في الخيال والأحلام والأنا الذاتية تبعيته ومزهزه بحاله، وأنا بدي أصير مثل أوروبا. ما عندك أنت يا أخي معطيات تصير مثل أوروبا، حتى أنت ذات نفسك ما عم بتعيش مثل الإنسان الأوروبي. أنت أساسا مانك متحرر من الذاكرة الجماعية، أنت كذاب، أنت بمجرد قناع. مانك متحرر من الذاكرة الجماعية تبعيتك، مانك مشتغل على نفسك لما يكفي. لما بتشتغل على نفسك بما يكفي وفعلا بتحرر حالك، بتلاقي حالك على الأرض الواقع، بتفهم الواقع دغري بشكل واضح كلير. أنت لما ما عم تقدر تشوف إنه الديمقراطية في بلدنا تتناسب عكسا مع العلمانية، أنت أعمى، أنت أعمى. وإذا ما عم بتشوف إنه الإمكانية الوحيدة لتمتع البلد بشيء من العلمانية هي العسكرة كمان، أنت أعمى، مانك شايف. لذلك المعادلة الديمقراطية العلمانية في بلدنا هي معادلة فاشلة وساقطة، ولن بحياتها تتحقق بوجود هاي الأكثرية الدينية. ما بتتحقق. إذا شلت هاي الأكثرية الدينية وكبيتها برا البلد تقول لك أي بتتحقق العلمانية الديمقراطية. بوجودها ما بتتحقق العلمانية إلا تكون علمانية عسكرية بس، مثل ما كان نظام الأسد. هلأ بدك تنكر إنه نظام الأسد كان علماني؟ ما فيك تنكر، فشرت فعلا يعني. نظام الأسد كان علماني، لحتى يحافظ على العلمانية كان دكتاتور. يعني لازم انت تشكره مليون مرة لنظام الأسد على دكتاتوريته، لأنه لولا دكتاتوريته ما كنت انت تمتعت بالعلمانية. هل تعلم لولا نظام الأسد الجيل اللي عاش 70 سنة متنعم بالعلمانية في سوريا بدها تشكر عليها نظام الأسد. لأنه لو كان نجح انقلاب الإخوان المسلمين في 82 على حافظ الأسد، كان هذا الجيل كله 40 سنة كانت صارت سوريا أفغانستان يا عزيزي. بس انتو شعب بلا أخلاق، ناكر الجميل، أعمى البصر والبصيرة، وتخريبيين، عندكم نزعات تخريبية للبلد. ما بيهمكن، بس هيك تمشوا ورا، عندكن جرأة تمشوا ورا الأوهام. في جرأة، يعني بتمشوا وانتم ما كن عارفانين وين رايحين. هاي صفات المراهق ممكن إذا زعل من أمه وأبوه يفتح الباب ويطفش من البيت
وما بيعرف لوين رايح، بس هيك طفش. ليش؟ لأنه أمه ضربته مثلا، بيطفش ما بيعرف لوين رايح. بعدين بس تعتم الدنيا بيقلك أنا وين رايح، بيقلك وين رايح أنا، بس لأنه مراهق. العاقل ما بيعمل هيك، العاقل ما بيطلع من البيت ليعرف وين رايح، ما بيطلع بيتوه في الشوارع في الغابة مثلا. الإنسان الناضج. فنحن في سوريا إذا بدك تتمتع بشيء من العلمانية بدك تلغي شيء اسمه ديمقراطية، لحتى ما يكون في حكم الأكثرية الدينية، وبدك حتى تقاوم الديمقراطية إذا بدك علمانية. وإذا عم بتدافع عن الديمقراطية فأنت بدك الحكم الإسلاميين، وهذا اللي صار. لذلك أنا شو عم بقلكن من شهر وشهرين وثلاثة في تزاوج بين هدول اليساريين اللي عم بيقولوا بدنا ديمقراطية مع الحكم مع الإسلاميين. لأنه شو اللي وصل الإسلاميين فكرة الديمقراطية المطبقة على أرض واقعنا هي الأكثرية الدينية. ما في عندك أنت شيء اسمه أكثرية سياسية في سوريا. هلأ عم بيحاولوا يعملوا شيء اسمه أكثرية سياسية، بس كمان ما رح يمشي الحال. ليش؟ ما رح يصير في أكثرية سياسية لأنه ما في عندك لا حزب، لا عندك حكومة، لا عندك ممثل لحتى تعمل أكثرية سياسية. صعب. أنت عندك أكثرية في سوريا بنسبة 60%. هدول مخهم متعفن، صاير عندهم تعفن في الدماغ، تعفن حقيقي في الدماغ. فأتمنى تكونوا شفتوا الصورة، وأتمنى تكونوا هلأ بقى ما بعرف إذا أدركتوا الفشل اللي أنتوا فيه، إذا أدركتوا الواقع المرير اللي وصلتوا البلد لإله، وإذا أدركتوا فعلا شو اللي بيناسب هاي البلد. أفضل مرحلة بتوصل إلى هاي البلد بواقع السيء هي نظام علماني عسكري. بس ليش أنا بحكي عن نظام الأسد؟ مو لأنه لازم يجيبوا هذا الشخص وعندي أنا غرام في شخص بشار الأسد، لا. بشار الأسد أنا بشوفه أساسا هو ضحية هذا المنصب اللي وصل له أساسا، اللي حطوه فيه من دون ما يكون مناسب لإله، ومشي فيه وكمل وعمل. على فكرة ب 2011 كانت سوريا كتير حلوة على زمن بشار الأسد قبل ما تقوم هاي الثورة اللعينة يعني. بس هذا الإنسان لأنه هو مانو سياسي، عقلية مانو سياسي، ما بيعرف يتعامل مع المتغيرات. فما بالك الانفجار اللي صار في سوريا ومحاصرة الدول كلياتها لإله، وانهال عليه العالم كله باتهامات. منيح خلف الله عليه اللي قاوم 14 سنة على فكرة بشار الأسد يعني. فالموضوع ليس بشخصية معينة اللي هي بشار الأسد أو غيره، لا، هو مثال لنظام حكم الأمثل المناسب لسوريا لحتى تكون بأفضل حالاتها. أفضل حالاتها أنك تحقق في سوريا العلمانية، يعني قوانين مدنية، قوانين ما بتتدخل في دينك. وهذا كان موجود في سوريا، ما فيك تنكره. إذا بتنكره بتفشر في عينك، تكونك كذاب. ما كانت الدولة تتدخل لا في دينك ولا في حريتك الشخصية ولا في تفكيرك ولا في عاداتك الاجتماعية ولا في طلعتك ولا في دخلتك ولا في لبسك ولا في شيء. ما كانت تتدخل فيك ولا في شيء. إذن في فصل الدين عن الدولة في سوريا قولا واحدا. فالعلمانية كانت موجودة في سوريا، ولكن للمحافظة على العلمانية كان يجب أنه يكون في ديكتاتورية، ما لازم يكون في ديمقراطية، لأنه الديمقراطية في بلدنا تكسر العلمانية. وهذا اللي صار. هاي الديمقراطية يعني الحكم الإسلامي كسر شيء اسمه علمانية. هلا هجوم شرس على شيء اسمه علمانية في سوريا. هلا هاي الفترة هاي بالذات هجوم شرس على شيء اسمه علمانية. تابعوا فيديوهاتهم لبني عو، تابعوا.